يخليك. ازي حضرتك؟ اخبار حضرتك ايه؟ الحمد لله والله. مبروك يا حبيبتي. الله يخليك يا حبيبتي. ازي حضرتك؟ ألف مبروك عليكي وألف مبروك على محمد. منورنا والحمد لله الحمد لله. دعواتكم ليه؟ دعوات حضرتك. دعوات حضرتك انت. والله انتوا نفسكم معانا برضه. لا يا حبيبتي، احنا كلنا كنا بنقول يا رب يا حاجه، يعني ما كناش بنقول غيرها. كلنا قاعدين تحت رضا ربنا علينا كلنا. ونعم بالله يا حبيبتي، ونعم بالله. دعواتك لمحمد، وكان بيكلمنا كمان على حلمك الجميل انك والله يعني الحمد لله. يعني كمان انت بتفكري ومشغوله جدا بمحمد لدرجه بتحلمي له، وهو قال يعني ان هو اتصل بيك وقلت له انا حلمت ان انت جبت جون، وما رضيتيش تقولي له قبل الماتش، يعني ما حبيتيش تقولي له الحلم ده قبل الماتش. عاوزاه يعني ما يتوترش ويبقى في قلق كده، يلعب وربنا ان شاء الله معاه، ان شاء الله يعمل اداء كويس. حبيبتي ربنا يكرمك ان شاء ربنا الله. يخليهم لك. كل ماتش تجي له رؤيه ليه حلوه. ايده ممدوده بالخير وكويس وقلبه ابيض كده، وربنا الحمد لله ينوله كل حاجه حلوه هو بيتمناها. يا رب يا رب يا حبيبتي، طول ما هو راضيكي هينول كل حاجه حلوه. لا الحمد لله محمد ربنا يرضى عليه ويزيده كمان وكمان. يا رب. انسان كويس ومحترم والحمد لله بيحب اي حد، بيحب الصغير والكبير. صحيح باين عليه وجدع. قريب والله. الحمد لله. عايزه اسالك يا محمد، بقى طريقته وهو الصغير وبيلعب الكوره وحب للكوره ده، انت حضرتك لاحظتيه امتى وهو في سن قد ايه؟ يعني احكي لي كده تفاصيله وهو صغير وعشقه للكوره دلوقتي. هو كان عنده حوالي 4 سنين وكان عاشق الكوره هو وطه. عشان والدهم برضه كان بيروح على طول بيلعب، وهو كان الحاج بقى بياخده معاه في كل حته وكده. محمد بقى اتعلق بالكوره ودماغه بقت كل حياتها كوره، هو وطه الصراحه. مش خايفه عليه من الدراسه انه يبعد عن دراسته؟ لان يعني مرت علينا الكلام ده، والدتي كانت بتقول لي يا ابني مالك ومال الكوره، ما تروح يا ابني مدرستك ودراستك. والله بس هو كانت حياته الكوره محمد. حقيقي كانت حياته الكوره، ما كنتش اقدر امنعه عنها. طب وطه ولا محمد في الكوره؟ هما الاثنين طبعا. طه بيلعب ايه؟ لا ما بيلعبش في نادي. لا عارفه بيلعب مركز ايه؟ لا ما بيلعبش 11، هو بيلعب خماسي مع اصحابه كده هو لعيب كويس. ليه ما شدتوش حتى؟ كان طه في التعليم اكتر مني. اوكي. لكن انا كنت بتاع مشاكل بقى وكوره وبتاع. طب ليه حاجه ما عملتلوش كبده جملي امبارح كان عايز ياكلها، ما عملتيهاش ليه؟ بص هقول لحضرتك. قولي لي يا حبيبتي. ما كنتش في وعي خالص. وربنا اللي يعلم بيا الساعه بتاعت الماتش ديت بتاع الشوط الثاني ما اعرفش عدت عليا ازاي. كنت حاسه بنفسي خالص والله. كلنا كنت بعمل ايه؟ كل اللي الحمد لله كنت بعمله ان انا متوضيه وبصلي وبسجد لربنا. بس ما تابعتيش الماتش؟ ما شفتهوش ولا ما شفتهوش؟ بتقولي كنت قاعده في الجنينه حبيبتي. كنت قاعده بره بقى، وبصي حضرتك الدموع دي ما بطلتش تنزل. كانت الدموع بتسحب كده وبعيط وربنا اللي يعلم. كنت اول ما الجون جه سجدت لربنا وما كنتش عاوزه اقوم من البيت. يعني الحمد لله حاجه. بس عملتها له الصبح يعني الحمد لله، وكلها الصبح ما كلتهاش. لا بيقولوا لي بجد والله مش هي برضه اللي عاملاها لك. بيقولوا لي معلومات مغلوطه. هو حضرتك يا حاجه دايما ما بتتفرجيش خالص على محمد وهو بيلعب، ولا الماتش ده بالذات يعني كان ماتش كبير فما حبيتيش تتفرجي كده؟ والاجوان بتيجي في الاول واعرف خلاص ان الحمد لله. عايزه جول. عايزه تطمن. الماتش مشدود، ابص هتلاقي قلبي بقى يقعد يدق كتير ما بستحملش. والله بستحمل اقول لا انا. وابو طه عندنا بقى يقول لي ما تعصبنيش خليني هادي. هو بتاع كوره والله يقعد يتفرج هو لو انا ضيعت المفروض يقوم يزعق ويتشد، ولو جبنا جون يقوم يفرح ويرقص. هو طبعا كلها اهلاويه. تالت شمال. لا اصل ابويا كمان بيلعب كوره. يعني بيلعب ويروح يلعب مع اصحابه. خماسي والله لحد دلوقتي مع اصحابه بيروح يجري كده. حلو قوي. رد فعله ايه برضه يا محمد؟ لا انا لقيت واحد صاحبي بيكلمني بيقول لي انت فين؟ قلت له انا جاي لكم البلد، خلي اصحابي كلهم
بيقول لي تعالى الحق ابوك، بقول له ماله؟ قال لي عمال يلف في البلد. هو اللي بيجري. العيال شايفين هو عمال يلف في البلد، عمال يلف في البلد. طبعا. يوم ما رحت الاهلي يا كابتن انا اتفاجئت، انا ابويا يعني في حاله، يعني هو طيب كده يعني بتاع شغله من البيت، ما هادي. بيتكلمش كتير والكلام ده كله. فاتفاجئت يوم ما رحت الاهلي بقول لهم بتعملوا ايه؟ قال لك ابوك بيضرب صواريخ. ابويا مين؟ بيحتفل. بيضرب صواريخ؟ بيحتفل. بيضرب نار مثلا. انا ما اتوقعش اللي هو يعمل كده لان هو هادي يعني. لا بقيت اتفاجئ توقعتش ان والدك هيعمل جامد. مستحيل يا كابتن. انا عايز اشوفه بقى. لقيتهم هم بقى مصورينه وبتاع. اتفاجئت. طب طه. حبيبتي. معانا طه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. مبروك يا طه. الله يبارك فيك يا كابتن هاني، الله يبارك في حضرتك. يعني بنقول لك مبروك، وبنقول لك طبعا اكيد فخور باخوك الصغير اللي يعني عمل بطوله كبيره جدا جدا جدا، وان شاء الله المستقبل لسه قدامه ان شاء الله باذن الله. اكيد طبعا يا كابتن هاني، فخور بيه طبعا، وادعي له على طول ربنا يوفقه باذن الله. يا رب. ما لعبتش كوره ليه؟ انا الحمد لله هو بيكمل المشوار بتاعي. طب والدتك حلمت ان هو هيجيب جون، انت بقى ما توقعتلوش حاجه، ما قلتلوش حاجه قبل الماتش؟ انا على طول بكلمه قبل الماتش والله، وبحفزه على طول، وبقول له ان شاء الله انت لعيب كبير وعندك كتير وهتيجي معاك على طول. الكوره كانت دايما بتيجي في العارضه، بقول له ان شاء الله هتيجي معاك، وبحفزه ان شاء الله على طول الحمد لله. طيب انا بشكرك جدا يا طه. بشكرك يا طه. وانا عارفه احساسكم، يعني احنا كجماهير واحنا في